يا رب صل على النبي المصطفى محمد خير الأنام ومن هدى. في ربيع الأول القلوب تنورت، وبذكر طه أرواحنا قد أشرقت. يا رسول الله يا نور الهدى، يا رحمة للعالمين ومرشدا، جئنا نردد بالصلاة عليك، ونجدد الحب الجميل لديك. يا طه يا محمد يا حبيب الله، يا سيد الأخلاق والمصطفى. في كل قلب لك حب ساكن، وبذكرك القلب الحزين مطمئن. اللهم صل وسلم دائما على نبينا محمد أبدا. يا رب اجعل ربيع الأول نورا وخيرا وهدى لنا، واجمعنا يا ربنا في جنتي مع الحبيب المصطفى.